السلام عليكم شباب، كيفكم؟ اليوم جايبين لكم كيف تسوي تخفي صوت. الحين شوفوا، أسكر يطلع له صوت. كيف تخفيه؟ هذا المفتاح، هذا تضغط اثنين، اللي تفتح واللي تسكر تضغطن مع بعضهن لين يطلع النور. الحين خلاص سكر، فتح. تبي ترجعه مرة ثانية، تضغطهم مع بعضهم لين يطلع الصوت. لو بغيت تفتح الدرايش، كيف تفتح الدرايش؟ بالضغط اللي تفتح هذه، شوف. تبغى تسكر عاد، شوف. هو ما يسكر من الريموت، ما يسكر من الريموت إلا تجي تسكره بالمفتاح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسون لايك حبايبي.